بسم الله، توكلنا على الله. مرحبا بالمشاهدين، مرحبا بالمشاهدات عند قناة الشريف حسن العشاب. هذه القناة الشريف حسن العشاب مختصة في الأعشاب الطبيعية والأعشاب الجبلية والأعشاب الغذائية، الأعشاب اللي عندها قيمة غذائية. تصنتوا العيالات وتصنتوا الرجال، هاد العشبة اللي جبت لكم اليوم راها مزيانة بزاف. هاد العشبة صديقة النساء، المرأة اللي عندها المصران منفوخ، اللي عندها القولون العصبي، واللي عندها المصران بغى يطردق، والكرش ديالها ولات قد الجبل ديال عرفه، الكرش ديالها تنفخت ولات قد الشامبرير ديال البحرية، اللي شافها كيصحابها حامله، كتقول لك انا الكرش شافني صحابني حامله وانا غير المصراني داير ليا هاد الحالة. هاد العشبه اللي جبت لك اليوم اختي مزيانه، غتعالج لك المصران، غتعالج الاكتئاب، القولون العصبي، الا عندك الخلعة، والا عندك الوسواس القهري، والا كتحلي الباب وكتسديه وكتراجعي تسديه شحال من مرة. هاد العشبه اللي جبت لك اليوم مزيانه، واللي بغاتها تواصل معنا على الخاص. الرقم ديالنا هو 06 61 17 69 79. تركوا لي الواتساب، رسالة في الواتساب اللي بغات هاد العشبه وبغات تهلا في راسها وتعالج القولون العصبي والمصران، تواصل مع القناة ديال الشريف حسن العشاب عن الرقم الخاص هو 06 61 17 69 79. كل من هو كيعاني من القولون العصبي، انتفاخ ديال البطن، راجل او امراة، انا جبت لك الحل النهائي والعلاج الفوري، راه في البلاصة، راه بيه فيها سيدي، بيه فيها اختي. وتصنتي المعلومات وتصنتي شنو غديري، اقطع الله يدير الخير.